البارح جاء رئيس وزراء إسبانيا بيدرو سانشيز للمغرب. في زيارة تنهي التوتر بين المغرب وإسبانيا، وصل رئيس الوزراء الإسباني بيدرو سانشيز إلى الرباط. Une visite de 2 jours au Maroc pour le chef du gouvernement espagnol et un seul objectif, sceller la réconciliation entre Madrid et Rabat. من مور ما إسبانيا دار إعلان تاريخي كيقول فيه أن الصحراء مغربية وكيعترف بمغربية الصحراء أمام العالم، وكل شيء كيقول أن هاد الزيارة هي تاريخية، والوفد اللي جاي مع بيدرو سانشيز وفد من نوع الرفيع. والجزائر كانت اعترضت على هذا القرار وما عجبهاش وضر في خاطرها، وكانوا استدعاو السفير ديالهم من مدريد من أجل استشارة باش يبينوا أنهم غضبانين من مدريد. بعد يوم من تصريحات إسبانيا عن القضية، أعلنت الخارجية الجزائرية استدعاء سفيرها لدى مدريد للتشاور. دابا كيفكروا انهم يزيدوا الاثمنه ديال الغاز لمدريد اللي هو من اهم مستوردي الغاز الجزائري في اوروبا. الجزائر لا تستبعد مراجعة سعر الغاز المصدر إلى إسبانيا. اكدوا ان هاد زياده الاسعار غتكون غير على اسبانيا بوحدها من دون الدول الاخرين اللي كتصدر لهم الجزائر الغاز. مجرد مراجعه حساب مع اسبانيا ام انها ستخص زبائن اخرين للجزائر؟ وفي الوقت الحالي بحسب ما علمنا مراجعة الأسعار ستكون مع الزبون الإسباني. وباش يكملوا هاد الباهية، آخر وأخطر قرار خداو هو قالوا أنهم غادي يديروا مناورات عسكرية. سمعوا مزيان الإخوان، هادشي أنا فاش سمعتو برزطني. بغاو يديروا مناورات عسكرية، تداريب عسكرية في الحدود الشرقية ديال المغرب، وقلعوا مع من غيديروا هاد المناورات العسكرية. أيها الإخوان، كاين اللي فيكم غادي يقلع مع روسيا. الجزائر التي اعترضت على تغيير الموقف الإسباني تستعد لإجراء مناورات عسكرية مشتركة مع روسيا على أبواب الحدود الشرقية للمغرب. سمعتوها مزيان، الجزائر بغات دير مناورات عسكرية في الحدود المغربية مع روسيا. زيارة بيدرو سانشيز رئيس الوزراء الإسباني للمغرب غادي يكونوا فيها 4 ديال النقاط أساسية اللي غادي يهضروا فيهم، اللي غادي يهضروا عليهم الدبلوماسية المغربية مع الدبلوماسية الإسبانية. أول حاجة الهجرة السرية، المغرب مكالي عليهم الهجرة السرية، وهادشي كنت شرحتو لكم في الحلقات اللي قبل. ثاني حاجة مكافحة الإرهاب، المغرب من أهم الدول اللي كيحاربوا الإرهاب في إفريقيا وفي العالم، كيعاونوا دول كبار بحال أمريكا وبحال فرنسا، ماشي مرة ماشي جوج. وثالث وأهم دوسي اللي غادي يتجبد في هذا اللقاء هو ملف الصحراء المغربية، هذا الاعتراف اللي اعترفوا، ومن بعد فين غادي نزيد. ورابع ملف هو الغاز اللي في المغرب. قبل من هادشي كان جا وزير الخارجية الأمريكي أنتوني بلينكن شخصيا للمغرب، وفاش سلم المغرب مشى نهار 30 مارس السابق للجزائر. وفي الزياره ديالو للجزائر كلشي تفاجئ وكلشي استغرب. جلس في ديك الدوله 6 سوايع، تخيلوا معاه وزير الخارجيه جا جلس 6 سوايع وعاود شد الطياره ومشى. جميع المحللين السياسيين والاقتصاديين كانوا كيقولوا ان انطوني بلينكن كان باغي يقنع الجزائريين يزيدوا الوتيره ديال الانتاج وديال التصدير ديال الغاز الجزائري لاوروبا باش يقطعوا الغاز الروسي بخطره. ومن هاد الشروط اللي كان كيجبد انطوني بلينكن باش يتزاد الريتم ديال الغاز الجزائري هو يعاودوا يستخدموا الغازودوك ماغريب اللي دايز على المغرب باش يطلعوا الوتيره ديال الغاز الجزائري. من الاخر حتى شي واحد ما عارف شنو تقال بالضبط وشنو كانت ردة الفعل ديال الجزائريين. المهم بلينكن شد الطياره ديالو ومشى. من مور ما مشى بلينكن 4 ايام، تخيلوا معايا، مشى بلينكن 4 ايام الاخوان، وزير الخارجيه الجزائري رمطان العمامره شد الطياره ديالو وقلعوا فين مشى الاخوان. قلعوا لنا دوله مشى لها، مشى لروسيا. مور 4 ايام مشى وزير الخارجيه الجزائري لموسكو. كان واحد اللقاء بين قوسين بين العرب وبين روسيا باش يصالحوا روسيا مع اوكرانيا. كان فيه واحد الوفد، فيه مصر، فيه الجزائر، فيه العراق، فيه الاردن، وفيه السودان. هاد 5 دول مشاو زعما جلسوا مع وزير الخارجيه سيرجي لافروف باش كيدخلوا بخيط ابيض. واخا هما راه حتى واحد ما غيسمع لهم، والهضره ديالهم غتدخل من هاد الودان وغتخرج من هاد الودان، وما غيحبسوش هاد الحرب، ما غتحبش روسيا على وديت هاد الوفد اللي مشى. المهم ماشي هو هذا الموضوع. رمضان العمامره الاخوان مشى نهار قبل ما يجيو هاد الوفد.
Welcome. When did you arrive? Yesterday. So you around you did enjoy some snow. نهار قبل ما يجي هذا الوفد العربي كان مشى مطلع مامره وجلس تما وجلس مع الحكومه الروسيه. سبق ذاك الوفد حيت هو كان عنده ما يتقال، كان عنده الخنشه ديالو عامره خصو يمشي ويخويها للرواس، حيت اهم شريك ديال الجزائر الاخوان هو روسيا. من اكبر مستوردي الاسلحه الروسيه هي الجزائر، عندهم مصالح امنيه مشتركه من عهد الاتحاد السوفيتي وهما معاشرين. مشاو وزير الخارجيه الجزائري غيقول لهم راه جاو الغرب كيوركوا علينا، بغاو نعاودوا ندوزو من الغازوديوك ديال المغرب، حنا ما بغيناش ننافسوكم في السوق ديالكم، نتوما شركاء ديالنا، السلاح ديالكم راه كاين عندنا، ما نقدروش نخرجوا عينينا فيكم، قولوا لينا شنو ندير. وقلعوا معايا الفكره اللي طاحت على الرواسه وقالوا الجزائر غادي نديروا اشنا هي، قالوا لهم غادي نديروا حكا مناورات باش نبينوا لهم القوه العسكريه ديالنا. راه الاخوان كنهضروا على دوله عسكريه ما كتعرفش الدبلوماسيه، غتفوتها هنا كتعرفها العسكر والسلاح والتقرطيس. قال لهم غنديروا مناورات عسكريه في الحدود المغربيه باش نبينوا لهم حنا غاضبين وحنايا كاينين وما غنسمحوش لكم تخرجوا فينا عينيكم للضغطون. الا ان الجزائر خلطت الاوراق باجراءات عديده اقدمت عليها مؤخرا، فاعلان الجيش الروسي مشاركته في مناورات عسكريه مشتركه مع الجزائر قريبه من مدينه بشار على الحدود الشرقيه للمغرب، مناورات تشكل رساله الى الغرب ان الجزائر حسمت امرها بالانحياز الى روسيا. هاد الروينه كامله اللي طايحه فيها الجزائر على داك الغاز اللي عندها تحت الارض، شي كيقول لهم زيد شي كيقول لهم ما تزيدش. وخاصنا نوضحوا واحد المساله اخرى الاخوه، اسبانيا اللي من اكبر مستوردين ديال الغاز الجزائري واللي بيدرو سانشيز اعترف بالصحراء المغربيه واللي كاين في المغرب، نقص ب 30% الاستيراد ديالو من الغاز الجزائري. وخاصني نوضح لكم واحد القضيه مهمه بزاف اللي هي المغرب اكتشف كميات كبار ومهمه وكثيره ديال الغاز في وسط المغرب. اعلن المكتب الوطني للهيدروكربورات والمناجم عن وجود نتائج مشجعه بشان بئر انشوا 2 على بعد 38 كيلومترا من ساحل العرائش. وأوضح المكتب أن التقييم الأولي للمعطيات يؤكد وجود تراكم للغاز على مستوى بئر أنشوا 2. المغرب يقرر دخول سوق الغاز الطبيعي المسال لأول مرة في تاريخه. القرار جاء على لسان وزيرة الطاقة ليلى بن علي التي أكدت دخوله حيز التنفيذ شهر أبريل المقبل. في منطقة تيمدرارة اللي قريبة من الجزائر وفي منطقة العرائش الساحل المغربي، الخبراء ديال الطاقة اللي جاو شافوا ديك الكمية اللي كاينة في المغرب قالوا هاد الكمية ماشي غير غتكفي المغرب الاكتفاء الذاتي ديالو، ولكن ممكن تصدير داك الغاز على برا. المملكه المغربيه نحو للتحول الى دوله منتجه ولما لا مصدره للغاز الطبيعي، وذلك بالاستناد الى مجموعه من المؤشرات. المؤشر الاول هو حجم الاكتشافات الذي تصاعد في السنوات الاخيره، والان نتحدث عن عده حقول واعده. وهاد الدول كاملين اللي دابا كيجيو كيزوروا في المغرب وكيجلسوا مع حكام المغرب عارفين بان كاين الغاز تحت الارض. قرار الرباط ياتي بعد موافقه مدريد على الطلب المغربي المتعلق باستيراد الغاز الطبيعي عبر الأنبوب المتوقف عن العمل واستخدام البنية التحتية القائمة، وحاجة أوروبا إلى موردين جدد بالطاقة خاصة في ظل الأزمة التي يشهدها العالم بسبب الحرب الروسية الأوكرانية. وبداو كيشوفوا في المغرب كبديل الجزائر تصدير الغاز لأوروبا. الجزائر الإخوان من الآخر كبر عليهم الماتش، ما قدروش يكاليو الدبلوماسية المغربية، كسيراو عليهم. بيدرو سانشيز كيعترف، ألمانيا كتعترف، أمريكان كتعترف، فرنسا كتعترف، الدول الكبار كيعترفوا، قنصليات كيحلوا في الصحراء المغربيه. دونك هما الطريقه الوحيده باش يكاليو الدبلوماسيه المغربيه، ما قدروش يكاليوها بالدبلوماسيه ديالهم، قالوا غادي نديروا مناورات عسكريه مع روسيا اكبر عدو حالي ديال الغرب في العالم. هما قالوا الغرض من هذه المناورات العسكريه هو مكافحه الارهاب. ما يقولوها هي صيروره دائمه في الجيش الوطني الشعبي، خاصه بعد الهجمات المتكرره من طرف الارهابيين والمهربين وخاصه تجار السلاح. حيت في منطقه الساحل الصحراء وفي منطقه سين صاد
كيعيشوا ازمه لا مثيل لها. كاينه داعش، كاينه القاعده، كاينه فاغنر، كاينه الروينه تما الاخوان. قالوا حنايا غنديروا المناورات لمكافحه هذا الارهاب، حنا ما كنسيبليو لا مغرب لا والو. ولكن علاش هذا القرار خرج مني جا بيدرو سانشيز للمغرب؟ هذا هو السؤال. واش هذا كله تساطيح؟ وعلاش مشى الوزير الخارجيه الجزائري من مور ما جا عند اونطوني بلينكن وجلس مع لافروف، ومني جا من عند سيرجي لافروف خرج بهذا القرار وقال غنديروا مناورات في الحدود المغربيه؟ انا اللي بغيت نقول للاخوان، الصحراء مغربيه، كلشي عارف الصحراء مغربيه. لي دوسي ديال الصحراء كاملين قبل ما تستعمرها اسبانيا كاينين عند اسبانيا، وكلشي غادي يتجبد الاخوان، والمغرب غادي ياخذها بطريقه قانونيه حيت هي اصلا ديالها. انا اللي بغيت نقول الجزائر، الشعب الجزائري راه خو الشعب المغربي، عندنا نفس الثقافه، عندنا نفس اللغه، عندنا نفس الدين. كنتمنى السلم والامان والامن للشعب المغربي والشعب الجزائري.